أخذت وقتاً طويلاً. هل طال انتظارك يا معلمتي؟ إنني لا أنتظر الرجال. تبدو متعباً. مغامرة صغيرة سوف تريحني. ما الأخبار؟ علي يرى أن الوقت مناسب للهجوم على القصر. العيون مشتتة والناس منقسمون. كيف انقسموا؟ يزعم بعضهم أن الخليفة الجديد قد سلب عرش أبي عبد الله ابن المتوكل. ماذا تعرف عنه؟ القليل. لقد كان في القصر آنذاك في الليلة التي قضى أبوه، الليلة التي فتحت فيها ذلك الصندوق. أيتها المعلمة، هل عرفنا أي معلومات بشأن الغرض الذي بداخله؟ لما تسأل؟ يبدو من المخجل أننا لا نعرف إلا قليلاً عن شيء يقدره التنظيم كثيراً. ألا ينبغي أن نسعى إلى معرفة أعدائنا أفضل للتغلب عليهم؟ مرحبا يا باسم، هل قطعت حديثكما؟ لا، يجب أن ننشغل بالمهمة الحالية. بالتأكيد. أبو عبد الله أخبرتني رفقة أنك التقيت بأمه قبيحة. بالفعل، أظنها قد تكون الأولى بين خصومنا، هي أو عريب المأمونية أو الوالي محمد. كان لدى ثلاثتهم روابط مع أعدائنا. محمد بن طاهر يحكم أبناء عمومته الأرض التي تستقر فيها ألموت. حمايتهم هي كل ما يحفظنا من أعدائنا. سأقطع أرجل أعدائنا من تحتهم يا معلمتي. دعيني أهجم وأطرافهم دامية. سأكشف عنهم القناع وأعرف نياتهم. باسم محق، لابد أن نتصرف بسرعة. اذهب إلى المدينة المدورة وتحرى عن ثلاثتهم، ولا تتخذ أي خطوة، ووافني بالأخبار أعلى بيت ديوان الخاتم. أحب شيء إلى الإنسان ما منع، لذا توجد بعض العقود إلى الآن. فلان مكتشف الحقائق وجوابي عن كل سؤال. بما أخدمك يا باسم؟ حدثني عن عين. كانت عباراتها بمنزلة كتاب مقدس لأعضاء التنظيم. نالت الأديبة والشاعرة الموهوبة عريب حريتها بمهارتها. يخبرني تبد أنها تمتلك منزلاً فخماً في المدينة المدورة. هل من شيء آخر؟ ماذا تعرف عن قبيحة؟ لقد كانت لديها روابط مع الخازنة. ولدت قبيحة أمة ونشأت لتصبح محظية المتوكل المفضلة بين الحريم، لكن ابنها لم يتولى الخلافة، ما يترك مستقبلها غامضاً. هل من شيء آخر؟ حدثني عن الوالي. لقد رأيته يصدر أوامر لوصيف التركي. محمد واحد من الطاهريين، وهم نواب الخليفة الأقوياء في بلاد الفرس. إنه يتحكم في بغداد كلها من مقعده. هل من شيء آخر؟ أين نعثر على الذين نشك بهم؟ يعيش ثلاثتهم داخل حدود المدينة المدورة المجيدة، مركز قوة الخلافة العباسية. هل من شيء آخر؟ شكرا يا فولاذ. شاعرة وسياسي ومحظية. سأعرف قريبا أيهم يرتدي القناع.
يقال إن هناك مئات من الحريم منعزلات ومحجوبات عن أبصار الرجال. قد يكون هذا المكان أشد سرية من ألمون. يقال إنه لا يسمح لرجل بدخول الحريم ما لم يكن خصيا أو الخليفة نفسه، ولست أيهم، لذا قد يكون هذا أمر مشوقا. متى يرحب المرء بالنوم؟ يا لها من بيوت جميلة شتان بينها وبين أحياء الأنبار الفقيرة. يا لها من بيوت جميلة شتان بينها وبين أحياء الأنبار الفقيرة. المسار الصحيح هذه المرة أرادوا الإدريسية. أريد الذهاب معهم لجلب بعض بشكل لا نقصد فيه لأي لنأمل أن تكون بالبيت. لن تمنع عني ضيوفي. هذا منزلي وقد اشتريته بكرمي. اشتريته بعبقريتي. للعملات والمزايا والإهداءات الشخصية ستجد السيدة عريب في الحديقة بعد إنشادها. طاب يومك. لابد أنك راعيها. تشرفت بلقائك يا سيدي. إن جاز لي أسعى إلى مقابلة شخصية مع الشاعرة. حقا لقد تأثرت بما يعجز الكلام عن وصفه بكلماتها. السماء والبحر منسجمان. لا أتمنى سوى التعبير عن خالص إعجابي. كلمات جميلة بقدر كلماتها، وزائفة بالقدر نفسه. كلانا يعرف القناع الذي ترتديه، أليس كذلك؟ قناع يا سيدي؟ كف عن مناداتي سيدي. أعرف ما أنت وأعرف سبب مجيئك. أظننتني لم أرك وأنت تتسلل في الظلال؟ إنها لم تعد طرفاً في مؤامراتكم واجتماعاتكم السرية وأسمائكم المستعارة. خلصتها من كل ذلك. لقد وضعت حراسة على بابها ولازمها رجالي في إنشادها، ومزقت كل خطاباتكم أو أعدت إرسالها إلى أصحابها. أعدت إرسالها؟ ستعثر عليها مكومة في ديوان البريد. احرقها، ادفنها، افعل ما بدا لك. اختنق بها إذا شئت فلن أبالي. مستعارة غبية، اجتماعات سرية. ربما كان يظن الراعي أنني
ولتكشف لي أكوام الخطابات في ديوان البريد ما هو أكثر، لنرى أي قناع ترتدين يا شاعرة. ديوان البريد. سأفعل كما تفعل عيون الخليفة، التدقيق في بريد الغرباء وتتبع المؤامرات. الموت إنه يفر. أحدهم ينوي على شيء. لا، من الذي سيبلغ به الغباء؟ من الذي؟ اللعنة على لابد أن هنا بريدا في كل ركن من أركان الخلافة. لنعثر الآن على بريد الرحل. أبو عبد الله هو الخليفة الحقيقي وسيسترد عرشه المسلوب قريبا. سأترك هذا لعيون الخليفة. ما لم تسكتي عن أغانيك الآثمة سأخرسك كما أنا لطيف الدعي. محبوبتي رأي، أشعارك قد لمست وجداني بعمق. إنك واحد بعدما يتقطر العسل من شفتيها يغادر الثعلب الحديقة ويتبع الفأر. مراسلات سرية بين التنظيم، شعر ركيك، قليل من الأمرين. قد تكون عريب هي الثعلب. تحدث الراعي عن إنشاد في الحدائق. يمكنني إعطاء عريب هذا الخطاب وأرى إلى أين ستقودني الثعلبة. سأذهب إلى الحديقة وأعطي الثعلب خطابها وأتبعها حيث تذهب. المحيط سيحلو بي متى عصف، واسفعك صحراء، لهيبك مثل الماء حين يصفى. إلدغك أفك محيطا أو صحاري أفعوانا، طيرا إذا ما شئت أو ما كان، لا أكف العمر عن ضمك أنا. هل التقينا من قبل؟ تعال، لا تخجل. نادرا ما أعض ولا أترك علامة. العامة لا يكفون عن اقتحام الحياة الخاصة. كيف عثرت على ذلك الخطاب؟ من حملك على هذا؟ إنني أعمل في الظلام لخدمة النور.
لقد التقيت بمن يخدمون النور، بهاؤه يعمي أبصارهم. هل معلموك متعثرون إلى هذا الحد؟ لقد أنذرتك أيها الوغد. تعال يا عريب، لن نجعل سيرتنا على كل لسان. لسانك هو الذي لا يسكت نفسه حتى عندما أتوسل إليه بالصمت. إنك تنبذين مشورة من رباك، ولولاه لم يكن لك أي شأن. لقد أنشأت نفسي، ألفت نفسي، كتبت نفسي في صفحات التاريخ، وقد طردتك من صفحاتي، فانصرف الآن. كيف أتركك لهؤلاء الذئاب؟ إنك امرأة بمفردها غير مسلحة. الكلمات أسلحتي الكافية. لنرى كيف ستدافع عنك إذن. خذوها. يتعين على السيدة الذهاب إلى مكان ما وأنت تؤخرها. بوسع الكلمات استدعاء الوقاية. سنحتاج إلى إنهاء الأمر بسرعة. يجب أن أسرع. الخطاب قد أمر الثعلب بمغادرة الحديقة واتباع الفأر. ربما لم أفقد أثر عرين بعد. ها هو فأر مطلي آخر. سمعت أحدهم يقول مجنون عنيف آخر. عليك هكذا وحرم؟ كف عن ذلك. بل كان أنا. اتباع الفأر حقا. أحب الفئران. لما تأخرت؟ اشكيه أمام محكمة المظالم. لكنه لا يفكر إلا في سمعتي يا سارة. لتأمين النجاح لابد أن أكون مستساغة وألزم الصمت. إنه يخشى من غطرستي. أنت مستحيل. أكتب أن الحب جامح وحر، غير مقيد بأحكام أو قوانين. ألا ينبغي لي ممارسة ما أنشره؟ الممارسة تحقق الإتقان، لكنها تصنع الأعداء. فليكن، لكنني سأختارهم: الحاشية، الخلفاء، الرعاة، الشركاء. رجال كثيرون حاولوا اختيار أعدائي وأصدقائي. يعلم الله أنني أسأت الاختيار في السابق. لقد أخفى نفسه جيداً، والشعراء بحاجة إلى رعاة، حتى العظماء منهم كالثعلب. حسناً، الخيارات أمامي. جيد، أوقات عصيبة تنتظرك. سأكون بخير. نجوت من 6 خلفاء، سأنجو من 6 آخرين. لا تقلقي يا سارة، سأتودد إلى من أحتاج إليه، لكنني لن أتقيد مرة أخرى. اجتماعات سرية، أسماء مستعارة، لا أثر للتنظيم هنا. ومع ذلك لديها ما تختاره من الرعاة. ربما رئيس التنظيم ليست عريب نفسها، بل أحد معجبيها.
مع أمير بردعة. أرشدني يا إنجيل. هناك وحوشا في الماء. لا تفكر حتى في ذلك. واصل السير. كان ذلك ودودا. سأضطر لاكتشاف طريقة أخرى للدخول. يمكننا عمل دراسات على المباراة قبل أن يأتي عمرو. يضمحل نفوذها ويتضاءل أتباعها مع الأيام. قبيحة، امرأة عظيمة يا فرح. كانت كذلك حينما كان المتوكل حياً، لكن ابنها لم يخلفه وقد أذن وقتها وولى. عند انحسار المد أستنجرفين معه إلى البحر؟ لا أحب الانخراط في السياسة يا نسرين. بحقك، نحن نعرف حقيقتك. كفى. سيصل الخصيان الجدد في أي لحظة. استقبليهم عند البوابة يا ماكرة ولا تفسد الأمر. تعالي يا نسرين. خدم جدد يعني وجوها جديدة داخل الحريم. زي الخصيان سيمكنني من الاندساس بينهم. سأجعل الصوت أكثر نزوعا. الصبيان أغبياء للغاية. إياك والإهمال إن علمت شيئا. يبدو أن الخليفة أنعم الله عليه بالبركة الواسعة. سأعلمك خدعة. أحتاج إلى مساعدتك. یکم احترام قائل بشی بد نیست. بی تربیت. ما مشکلتون؟ يبدو ذلك الزي مناسبا تماما. من المؤسف أن هناك من يرتديه بالفعل. لنبعدك عن الطريق فحسب.
إلهي، لماذا غاب السلام في مدينة السلام؟ لا أعدك بأنك حان وقت الاستفادة من هذا الزي. ضيق بعض الشيء حول الصدر والبطن، سينجح هذا فيما آمل. تمهل. هل أعرفك؟ لا أظن ذلك، إنه يومي الأول وأكره أن أتأخر. ماكرة، السلام عليكم. أتعرفينه ماكرة؟ أنا ماذا؟ هل نسيتني بهذه السرعة؟ لا أنا آسفة، لقد مر وقت طويل. لا بأس بذلك أيتها الحسناء، يسهل نسيان وجهي على عكس وجهك. فرح تنتظر وصولي، بيني وبينك إنها ترعبني. من فضلك لا تجعليني أتأخر عليها. دعه يدخل يا عباس. بارك الله فيك يا سيدتي. سينجح هذا فيما آمل. قل لي ماذا تفعل؟ ماكرة، كنت فقط تقتحم حجرة قبيحة؟ أنت لست خصياً. ارحل الآن وإلا سأخبر نسرين، سأخبر فرح. بما ستخبرينهن؟ أنك سمحت لي بالدخول هنا؟ لا يمكنني تخيل أن معرفة ذلك ستسرهن. أنت كهرمانة، صحيح؟ تلبين حاجات المحظيات كلها. متى كانت آخر مرة سألك شخص عما تحتاجين إليه؟ شخص لن يقيمك، شخص يمكنك نسيان أنه كان هنا من الأساس. لابد أن هناك ما تحتاجين إليه يا ماكرة، أو تريدينه. هناك شيء. عباس الذي عند البوابة، إنه منجذب إلى فرح أم الولد ولا يلتفت إلي، لكن فرح تستعمل طلاء لتكبير عينيها، وإن أمكنني الحصول على بعض منه أظن أن عباس قد... لا تكملي. لبيك وسعديك. أين يمكنني العثور على هذا الطلاء؟ في غرفة التخزين، لكن غير مسموح لأحد بدخولها سوى نسرين. فرح تأتمنها على كل شيء، حتى جرعتها السحرية. لدى فرح جرعة سحرية؟ تحتفظ بها مع نسرين وتخبرها عندما تريد رشفة. إنها تجعل رائحة أنفاسها كريهة، ومع ذلك سأمنح أي شيء لأجربها بنفسي. وسأحقق لك طلبك. وفي المقابل يا ماكرة، ماذا ستمنحينني؟ مفتاح تلك الحجرة. طلاء للعين وجرعة سحرية. أمنياتك أوامر. طلاء للعين وجرعة سحرية، حقاً؟ أرجسس بويسون إفهار ثاينة إكسالي. بدا لي ذلك إغريقياً. ما هذه الجرعة السحرية على أي حال؟ فهم. مسكرات.
العيون الواسعة في تنكري. لا، ركز يا باسم، أنت بحاجة إلى ذلك المفتاح. حصلت على الطلاء والجرة لنحصل على ذلك المفتاح الآن. تفضلي. أوه، شكرا لك. يقال إنني أصغر من أن أستخدم الطلاء والجرعات، لكنني كبيرة بما يكفي لمعرفة سبب استخدامها. بالتأكيد لا. الآن أين المفتاح؟ يعرفن أكثر مني لأنهن قرأن جميعاً كتاب الحديقة وأسرارها. إنه عن الأحياء والجسد وأسراره. كتاب مشين. هل قرأته؟ لا. تخفيه فرح في مهجع الخليفة. إنه على السطح وممنوع منعاً باتا. ماكرة، لقد كان بيننا اتفاق. أرجوك لو أمكنك فقط الحصول على الكتاب وإحضاره إلى غرفتي. إنه في الركن الشرقي إلى اليسار. حسناً، لكن حينئذ سآخذ المفتاح. طلاء، جرعة، الآن كتب خليعة. أردت التظاهر بأنني خادم، لا أن أكون بالفعل خادماً. مهلا. أنت موجود هناك. لابد أن هناك مدخلاً آخر. تمهل لحظة. تمهل. انزف. أجل، ضربة جيدة. يا لبطء. مثير للشفقة. إنه مخدع يناسب خليفة. الحديقة وأسرارها. عنوان قليل الإثارة. أظن أن ذلك كان الغرض.
طموح أبي عبد الله لا حدود له. لا يمكنه تصديق أنه سيستولي على العرش يا فرح. هل قابلت أمه؟ ستواجه صعوبة في العثور على أبي العبد إذا ذهبت إلى بيت الحكمة. يقضي لياليه في مرصده الجديد. لم أره هاكي، استمتعي. أتمنى ألا تختلق أي مهام أخرى. أعتقد أنني جعلت منها وحشا. الكتاب في غرفتك الآن. إذن هل تبدو عيناي أكبر؟ ضخمة. ماكرة، أحتاج إلى المفتاح. إن هذه الجرعة تمنحك ثقة في النفس. أشعر أنني أستطيع مواجهة العالم. أجل، إنني على دراية بهذه الجرعة. كان بيننا اتفاق يا ماكرة. أعطيني المفتاح الآن. مهلا، عليك إعادة الجرعة إلى نسرين. إذا اكتشفت فرح أنها مفقودة فستشتعل غضبا. حينئذ سأعطيك المفتاح، أقسم لك. حسنا، اشربي بعض الماء عندما أذهب. هل لا تفعلين؟ إنها المرة الأخيرة يا باسم. ضع حدا للأمر. عدت إلى مكانك. أعيدت الجرعة إلى مكانها. كل شيء على ما يرام. لنحصل الآن على ذلك المفتاح من ماكرة، ولو اضطررت إلى انتزاعه من يديها. انتهى الأمر. اكتفيت. شكرا لك. هذا غريب. أعاني صداعا بعض الشيء. ما العمل الآن؟ ستعطيني المفتاح. نعم صحيح. ليس معك. أخائفة من قبيحة؟ ما الخط؟ لا، لقد أفل نجمها. يقول الجميع ذلك. لقد كنت أستمتع بوقتي. ها هو، تفضل. أخيراً، لنعثر على أجوبة الآن. أتذكر هذا العطر. شممته في البازار، وربما داخل الحريم، لكن من كان يضعه؟ دبوس شعر نين. متى حصلت قبيحة عليه؟ كتاب موقع لقصائد عريب. المحيط والصحارى والأفعوان والطير. خريطة الخلافة وألموت. الغرفة على فخامتها فارغة. تبدو كأن أشياءها مفقودة، بما في ذلك قبيحة نفسها. ما هذا؟ ماذا ناولتها؟ إنها تشرب منه دائما، وطلبت مني أن أعطيها إياه. إنه غير ضار. هذا غير ضار؟ غادر حالا، أعطني المفتاح. ماذا حل بها؟ لم يكن يجدر بك أن تعطيني تلك القنينة. سأفتش الغرف. أنت تعالي معي. أنا لم أفعل شيئا، لم أؤذيها. ماذا فعلت؟ اهدأ، لن ينشغلوا بنا. سيهتمون بالكتاب الذي سيعثرون عليه في غرفة نسرين. غرفة نسرين؟ الحديقة وأسرارها. ليس كتاباً خليعاً، بل دراسة للأعشاب الطبيعية وخصائصها الطبية والسامة والتجميلية. ست الحسن، عنب الثعلب المميت، تجعل العيون جميلة إذا تناولت جرعات صغيرة. مؤسف أنني أهدرتها كلها عليها. ماذا؟ لقد رأيتهما، فرح ونسرين، وهما تسممان آذان الجميع وتنشران الأكاذيب والشائعات بشأن سيدتي. قبيحة. ماتت واحدة ولحق العار بالأخرى. لن يسمعهما أحد الآن. يا سعلاء،
ماذا تكونين؟ مخلصة أحمي عرش قبيحة في غيابها ممن يريد أن يحل محلها. حجرتها خالية، لقد تخلت عنك يا ماكرة. إنك تخدمين سيدة خائنة. سوف تعود من القصر عندما يزول الخطر. كان عليك ألا تخبريني بذلك حقا. لن يغير هذا شيئاً، لن تعثر عليها أبداً. الآن أحسن التصرف، يوجد أطفال هنا. زي جميل بالمناسبة، يليق بك. لا يمكنني فعل شيء لفرح، لكن إذا كانت قبيحة هي زعيمة التنظيم، ما زال بإمكاني حماية الذين لم تعذبهم بعد. أحتاج إلى خيوط. كابدت ما هو أسرع عندما كنت محاكم المظالم قريبة. أخبرني درويش ذات مرة أنها حيث يرفع عامة الشعب شكواهم عندما لا تطبق العدالة. قال والدي ذات مرة: تعرف معدن رجل؟ اسأل أولئك الذين يعملون تحت إمرته. لابد أن هؤلاء القضاة يعرفون الوالي أفضل من سواهم. هل سمعت بما حكم؟ أرعى. تحياتي يا سيدي. أود أن أطرح عليك بعض الأسئلة عن الوالي محمد بن طاهر. لا أتقاضى أجرا لأجيب عن الأسئلة، فلتجعل هذا جديرا بوقتي. خلاف ذلك دعني أفكر في الأمر. مهلا. كشف أحد خصومي وثائق يمكنها أن تجرني للمثول أمام محكمتي الخاصة. ائتني بها وسأجيب عن أسئلتك. سأرى ما يمكنني فعله. من أين يأتون؟ يتبادل الرجل القيل والقال بوقاحة كأي تاجر في السوق.
لو لم يكن ملكهم سكيرا أحمق لحكمت بيزنطة الشام بحلول هذا الوقت. يجب أن نتذكر جمع الحسن، ها؟ ينبغي أن يحاكم أبا عبد الله بتهمة مفسدة الخيانة. قليلة لجلب مصلحة جيدة. عجبا، إنها تكدر النفس. الأفضل أن لا أقول ذلك. لدي ما طلبته. الآن ماذا تعرف عن الوالي؟ إنه مهاب موقر يكرس نفسه لسيادة القانون والنظام. ذلك كل ما تعرفه؟ إنك تعمل هنا لمحمد بن طاهر حجرة في المحاكم. في محاكم الشرطة وليس المظالم، لكن له جواسيس هنا بالفعل. يهرول أحدهم إلى حجرته ظهيرة كل يوم. يمكن لذلك الرسول أن يرشدني إلى حجرة الوالي والأسرار التي يواريها هناك. جيد، الآن ابقى حيث أراك. حسنا؟ أجل الآن. وقتنا في ذلك.
على الإطلاق. لما تخيل ذلك؟ طالما حذرني درويش من أنني سأساق إلى الشرب، أم كان يظن أنني سأسير إليهم بإرادتي؟ سيقول الحي حق. تحتاج إلى من حماية؟ اللحم بين مخلوقات الله. مع ذلك العدد من البنائين الجائعين سيتعين علي ذبح 3. هل أسلحتك جاهزة؟ أنا طول عمري ألعب. أتسمع يا حسن؟ ابتعد عني. جيد، لكن مت أيها قف مكانك. على رسلك. موت. على رسلك. مضغ كلب أنور. مهلا. إذا لم يكن جموع أبي عبد الله هم الذين يشيعون الفوضى. هذا ما يمكننا فعله لمنع الاضطرابات. الوالي لديه خطة وسيجتاز هذه العاصفة. من الذي؟
كان الفقر جريمتي الوحيدة. حررني من هذه الأغلال أرجوك. ساعدني، لا يمكنني تحمل هذا أكثر من ذلك. حجرة محمد البقاء الأخيرة. وافق الطاهريون على سحب حمايتهم عن ألموت بطلب من الوالي، وقد خانوا المستترين. أخبر سيادك أني صنعت نسخاً. مزق الورقة وانحر عنقي، سيبقى اتفاقنا. أسيادي، العصابة المقنعة، تنظيم لا أكترث. ألست في خدمتهم؟ ألست أنت في خدمتهم؟ إنني في خدمة الخلافة، في خدمة الله، وأفعل ذلك دون إخفاء وجهي. والآن اسمح لي. لما كنت تصدر أوامر لوصيف التركي عضو التنظيم؟ كان الغاشم يثير ألف متمرد. من حسن الحظ أن أحداً أزح عني عناء القضاء عليه. سمعت أنه مستتر. هل أنت من يجب علي شكره؟ قرأت رسائلك. أجبرت أقاربك على رفع حمايتهم عن ألموت. لقد بعتنا إلى الأعداء. واشتريت السلام لبغداد. لقد وصلت بنفسك إلى عقد الشراء. يمين ولاء أبي عبد الله؟ ما علاقته بالأمر؟ كان طموحه تمزيق الخلافة. عرضت ألموت على التنظيم، فأكدوا أنه لن يمثل أي تهديد بعد الآن. إذا لتمسك بثعلب أطلقت ذئبا؟ سيشعل التنظيم النيران ببغداد أيها الوالي. سيدينك التاريخ لما فعلت. فليشنقني التاريخ لذلك. سأرحل عن هذا العالم وأنا أعلم أن هناك شجاعة في المساومة. وهناك جبن أيضا. كم عمرك؟ 20؟ كنت في مثل سنك عندما أتيت إلى هذه المدينة، صالحا فوق كل الشبهات. ماذا جرى؟ كبرت. إذا أردت حقا أن تحمي ألموت، وجه ذلك النصل إلى أعدائك. أخبرني باسمه، ذلك الشخص الذي توسط لعقد الاتفاق. يمكنني فعل ذلك، لكن إذا أخفقت سأموت، وأنا لا أفضل ذلك. والآن علي إنجاز بعض الأمور، لا ضغائن بيننا. يا حراس!
يومئذ بالورود من الشرطة بسرعة إلى الوالي. ماذا كان ذلك؟ جاء الصوت من يوم النقاش. ما هذا إذن؟ بقعة مناسبة. مهلا. ماذا؟ كان ذلك من دواعي سرورنا. إنه مطلوب. مع أو ضد، الوالي محمد ليس صديقا للمستترين. رأيت ما يكفي من الثلاثة الذين أشك بهم. حان الوقت لأطلب مشورة روشن وأنهي الأمر إلى الأبد. باسم، هل تحققت من الثلاثة الذين تشك بهم؟ إذا لم يبدو أنك حسمت أمرك يا باسم. إلى ما وصلت؟ عريب بريئة، لكن الوالي ليس كذلك. عقد اتفاقا مع التنظيم ورفع حماية أقاربه عن ألم. تبا، ما خشيناه تماما. لقد تجردنا أمام أعدائنا. أجل، يتخلى أبو عبد الله في المقابل عن مطالبته بالعرش. يتنازل عن تاجه بما يلائم التنظيم الذي يعمل بقيادة والدته. قبيحة هي رأس الأفعى. أين هي الآن؟ هربت إلى القصر. إذا تصرفنا الآن سنتمكن من تخليص ألموت. أعطيني الريشة أيتها المعلمة. ستتلقى قبيحة العدالة الناجزة، وأنا التي سأوصلها إليها. ماذا تقولين؟ نحتاج إلى يد مخضرمة. آخر مرة دخلت قصراً تركته فوضى، وهذه صيغة لطيفة. ألم أثبت جدارتي منذ ذلك الوقت؟ يا معلمتي، لقد اكتسبت الحق. اكتسبت ماذا؟
الحق في القتل؟ لا ليس ذلك ما... إن صفعة من أحدنا هي صفعة لنا جميعاً. أم يأبى غرورك إلا أن ينال الفضل؟ لست مغرورا يا معلمتي، إنه الواجب. تعهدت بأن أهجر حياتي وأسير متخفيا في الظلال وأخدم النور، وأعتزم ذلك. قبيحة أخطر من تابعيها. أهجم سريعاً وأنهي الأمر، لا تتردد. يا للصعوبة. من تكون لتبعدك عن قبيحة أو لتخبرك متى تهجم؟ معلمتي ومرشدتي، لولاها لما كنت إلا جثة في شوارع الأنبار. أتتلصصين علي الآن؟ دائما ستكتم أسئلتك إذن وتهاجم أعداءها وتلبي دون تذمر، وتقضي حياتك يطاردك جني في سقيفة كنت تأمل الهرب منها. تعرف أين تجدني حين ينتهي واجبك. هناك الكثير ممن ماتوا أو اختفوا، وكل أثر دموي يؤدي إليك. البهموت آخر قناع يجب كشفه. سلطت وصيف على المتمردين، أطلقت العنان للغول، بعت تاج ابنك للاستيلاء على ألموت. ومن أجل ماذا؟ بعض عملات لا تساوي شيئاً لعصر منسي. مهما يكن سأراك في القصر وسأقطع رأس الأفعى. لننظر على نطاق أوسع. يبدو أن علياً قد قرر مهاجمة القصر في النهاية. قد يصرف متمردوه عني انتباه الحراس. أتظن أنك ستساعدنا في تخطي البوابات؟ إنها موصدة بقضبان من الداخل. تبدون مستعدين لخوض القتال. سأرى ما يمكنني فعله. معاً نرى كل شيء يأتي. مؤكد؟ لابد أن أكون سريعاً وهادئاً. ستكون قبيحة متأهبة. يواجه أحد مشكلة؟ ماذا يجري؟ إن تحدانا أحد فسوف نفاجئ. ماذا هذا الدخان؟ ماذا؟
لك السلام أيها المحارب. ساعديني أيتها الفوضى. وين قوتي؟ على مهلا. لي بكلمة معك. سيذهب الخدم إلى حيث ستذهبان. لابد أن يساعدني هذا الرجل على فتح بعض الأبواب. لكن حلمه أن يعمل مع حلم. الجو كئيب اليوم. إنها أوقات غدر وبلا أي ترحاب. ألم نؤمر فليكرم ضيفه جائزته؟ بلى، لكن تعرض المتوكل للقتل في قصر الشتاء وشددوا الحراسة هنا منذ ذلك الوقت. أرى ذلك. حيثما ذهبت ألقى هيئات عابسة وأبوابا موصدة. شكرا على حسن استماعك. غريبة عن صفار. أرجوكم. لعلنا نفاجئ أمهاتنا ببعض على رسلك. الآن تدفع الثمن.
إليك أيها الكلب! مهلا لحظة على رسلي. هذا أكره هذه المناوبة. متمردو علي على الأول. أخيرا الآن علي أن أجد قبيح. سأقضي عليك. جرب خدعة الربيع، كلب جبان. أخيرا الآن علي أن أجد قبيح. تعلمون. فلتلقى ربعا. هل ترى هذا؟ أليس هذا جميلا؟ ماذا حدث هنا؟ صب علي أحد. ما هذا؟ أسرع من أين يأتي هذا؟ لا أنت موت أيها العباس. أين أمك؟ ألا تعلم من أكون؟ أين قبيحة؟ لا أعلم، لم أرها منذ إجبارها لي على التخلي عن حق الموروث. أين يمكنها الاختباء؟ فكر. هناك ممر في المكتبة، تبعتها هناك واستخدمت أحد الكتب. ذلك حيث بقت آمنة بينما واجهت السجن والمهانة وتهديدات بالموت. أنا أعرفك، كنت هناك في تلك الليلة تمسك ذلك الشيء بيدك، وأبي ميت عند قدميك. ذلك النور
تلك الأصوات ظننت أنني سأجن. اعتقد الجميع ذلك، الجميع عدا أمي. إنها ستقتلها أيضاً؟ ألن تتوقف حتى نموت جميعاً؟ العالم أولاً والآن قبيح. يهوى أفراد التنظيم هؤلاء الاختباء بين الكتب. حتى أمك لن تستطيع التعرف على ما تبقى منه. الجبان هكذا المرة المقبلة. ماذا؟ وكان كل شيء يسير على ما يرام. يبدو أنني سأحتاج إلى مفتاح. علينا أن نكف عن اللقاء هكذا. أوافقك الرأي بالتأكيد. أين قبيحة؟ لو كنت أعلم لما كنت أخبرتك. لا تتظاهري بالحماقة يا ماكرة. لم لا؟ لقد نجح الأمر آخر مرة. أتعرفين ماذا تكون قبيحة؟ ماذا تكون حقاً؟ أكثر من أي شخص آخر. أنا ابنتها أكثر من ولدها الحقيقي، ذاك الأحمق الذي ترك والده يموت أمام ناظريه. ليس لديك أي فكرة عمن تتعامل معه، لكنني أعرف وأقول لك بلطف: غادر هذا المكان. ستحذر ماكرة سيدتها، لنرى إلى أين تقودني. أبي جعفر إذا ذهبت إلى بيت الحكمة. إنه يقضي لياليه في مرصده الجديد. لم أره في ضوء النهار لأسابيع. أصابني سهم هنا، كان مجرد جرح سطحي، لكنه ترك ندبة بشعة كما يتبين، وهي بحجم بوصة إلى اليسار أو اليمين بأي حال. جميل أن تشعر بأنك مفيد. المكتبة، لابد أن قبيحة بداخلها. لعنة الله عليك، ألا يمكنك أن تدعني وشأني؟ أنت بكل سرور، لكن سيدتك. افعل ما يحلو لك، لن تعثر عليها. لم يعد لدي ما أقوله لك. لابد أن هناك غرفة خلف هذا، لكن كيف أصل إليها؟ ماذا أنشدت عريم؟ العديد من مجلدات عريم. إن قبيحة من معجبيها. المجلد الأزرق والأسود والأبيض والأصفر.
ما الكتاب الذي ستختاره قبيحة لتمييز مسارها؟ كان لديها كتاب عريب في حجرتها. بذل أحد مجهودا مضنيا لإخفاء هذا المكان. مستدل. قضيت أعواما كثيرة أبحث، أنبش في المجلدات والأضرحة العتيقة، أتقصى التواريخ المنسية، ألهث خلف الشائعة والخرافة، بينما كان كل ما احتجت إليه هو انتظار أن تأتي إلي. إن سليلنا الضال قد وصل، لكنه لا يعلم ما يكون. ألم تتساءل عن طبيعتك؟ أنت الذي ترى المزيد وتعرف المزيد. حتى ولدي أدرك فسأل عما تكون، حينما رأى يدك تمس هبة القدماء وتوقظها. ماذا أكون؟ أكثر من مجرد رجل. كفى ألغازا، تحدثي بوضوح. لم أتحدث عما يمكن أن نراه. تعال معي إلى ألموت. تحت جدران معبدها توجد كل المعرفة التي يجب أن ترثها. من تسميهم إخوانك سيفضلون الموت. على رؤيتك تحصل عليها، لكن تجرأ يا باسم، سنمهد الطريق ونحررك. لا! أي سم أذاقتك شفتاها؟ قالت إنني أكثر من مجرد رجل. ماذا قصدت يا روشان؟ ماذا يوجد تحت المعبد؟ إنها أرض محرمة، لا شيء يعنيك هناك. أخبرتك عن الكوابيس الجني، دعوت ذلك ضعفا وأخبرتني أن أعالجه. حاولت مرارا لكنك أخفيت الطريق، تركتني أعاني وحيدا. لم تكن وحيدا، لست أول من يسير في الظلال محطما يا باسم. اجمع كل حطامك وتماسك، صب ألمك في الأخوية، طهر نفسك من السم الذي تقطر منها، ولتعد إلينا مجرد رجل، ولكن أكثر من مجرد أخ. أم هذا أقل مما يناسبك؟ ولو كان كذلك، اتبع الدرب الذي أعدته لك وسأقتلك بنفسي.
علي الخروج من هنا. لابد أن أخبر نهال يا بما حراس! يا حراس! إلي! لن تفر من العداوة. لقد رأيتم. ماذا؟ ها أنت ذا. الحمد لله، مرة أخرى نجوت بحياتي وتركت أشياء محطمة خلفي. ماجت الأرض تحت قدمي. أحتاج إلى العودة إلى أرض أكثر صلابة. أحتاج إلى الديار. أحتاج إلى نهال.